اذا تردون حزب البعث في رده، احنا هم نرد ونفتحن. تستوعب الفرقة اللي يجينا نصكه ويجده، وتدرون الربع عندهم امكانية، يردون البعث يرجع الهزميه. حمدوا ربكم انا ساكت، روحوا بوسوا المرجعية. والله لو صاحوا جهاد كان سقطنا العراق ب10 من الناصرية. كان جتكم زلم من اهل الجنوب كفها قد اليسطرة كانها طلقة بندقية شرشرية. لان شيعة علي ذولا يعني ذولا مشركين، وكل ذنبهم تدري شنو؟ شي يحبون الحسين. ان شاء الله هسه نجيكم مثل جيت 40، 13 مليون تمشي تزور ابو القاسم وآل الطاهرين. يعني شردوا لان كلش قافلين، اللي يحصل شرده يشرد لو يسوي بشكل جد. ذاك ابن العاص لما شاف امير المؤمنين.